أهلا بيكم إن شاء الله. النهاردة هتبقى الحلقة رقم 6 من شرح السي شارب. طبعا مش محتاج أقولك، لو ما اتفرجتش على الحلقات اللي فاتت روح اتفرج عليهم. تعالى تابعني لو متابع المحتوى التقني عموما ومحتوى البرمجة، ما تنساش تعمل لايك واشتراك للقناة. طبعا النهاردة إن شاء الله هتكون حلقة خفيفة وسهلة عليكم. النهاردة مش هناخد حاجات كتيرة أوي جديدة، بس هناخد حاجات مفيدة وحاجات هتساعدنا كتير. هيبقى نوع من البراكتس النهاردة. ليه؟ لأن أنا مع متابعتي للناس اللي بتخش تسألني وكده اكتشفت إن في ناس كتير بتخش تتفرج وتمشي. يا شباب ده مش فيلم، بالعكس ده التطبيق العملي يمكن في أهمية العلم اللي أنا بشرحه، ويمكن أهم كمان. يعني إن أنت تطبق اللي أنا بعمله ده في أهمية اللي أنا شرحه. يعني أنت شوف أنا سويتها بإيه. ده ليه؟ لأن طبعا في ناس كتير جدا بتتفرج وغالبا على ما تسيب الموبايل أو تسيب اللاب وتمشي 5 دقايق بتكون نسيت. فالنهاردة إن شاء الله هنطبق عملي. فأول حاجة هنبص عليها، أول حاجة هنفتح البرنامج بتاعنا. خليكم معانا. طبعا احنا وصلنا للبرنامج عشان في ناس كتير بتبقى مش عارفة تعمل ايه. ده أولا open folder. الفولدر ده لو انت حضرتك هتبص على فولدر مش هتستخدمه. open project او solution، لو انت عامل project او solution هتفتحه. هنا هنعمل create new project. هنسميه ايه؟ اول حاجة احنا بنسمي السولوشن، هنسميه session 6. ونروح جايين هنا وهنسميها pre، هنا زي practice 1. وطبعا هنختار console في .NET framework وندوس اوكي. طبعا للسبب اللي خلانا نعمل كده، ان شاء الله كل بعد اي 5 حلقات ان شاء الله الحلقة السادسة هتكون تمارين على كل اللي احنا خدناه. يعني النهاردة الحلقة رقم 6، 5 فيديوهات تاني وهنعمل سلسلة حل تانية هتكون شاملة كل اللي فات. ودي طبعا علشان الناس اللي بتتفرج بس كأننا موفي او حاجة. شباب التطبيق العلمي مهم جدا بعد اذنكم. تمام، اول حاجة هنبص عليها هو السؤال اللي انا كنت مديه المرة اللي فاتت. حد حله؟ طبيعي 2 أو 3 من الناس اللي اتفرجت. تمام، هنخش على الصورة نشوف ايه السؤال. طبعا احنا وصلنا للسؤال اهو يا شباب. السؤال كان بيقول لك write a C# program that takes 3 letters as input and displays them in reverse order. test data، دخله بات هيطلع لك تاب. يعني ايه هنا؟ مطلوب منك هنا ان انت هتجيب تعمل C# بروجرام بياخد منه 3 حروف، بعد ما بياخد منه ال3 حروف بيطلعهم له بالعكس. يعني مثلا لو كتب بات يطلع له تاب. تمام. نخش على البرنامج بتاعنا. طبعا احنا شفنا المسألة وجينا للبرنامج علشان نحلها. انت اولا محتاج تفكر بعقلانية. انت محتاج ايه في المسألة دي؟ محتاج كام input وكام output؟ انت هنا محتاج 3 input و4 out. يعني ايه؟ محتاج 3 حاجات ياخدوا منه 3 ارقام او 3 حروف، ومحتاج 4 حاجات يطلعوا 3 حروف اللي هو خدهم بعد كده يبدلوهم. تمام. طبعا انت لو محتاج تجرب وقف الفيديو ثانية وجرب وشوفها هتيجي معاك ولا لا. دي اصلا كان assignment من المرة اللي فاتت، واكيد انا متأكد ان معظمكم عملوش. فتمام. طبعا احنا هنعمل ايه هنا؟ هنعرف 3 variables بتشار. تمام. 3 variables دول. طبعا انت هنا مش محتاج ان انت تعرف كل variable في سطر. يكفي ان انت الفاريبل مثلا تسميه ايه؟ letter 1 وروح عامل كوما، تروح عامل letter 2 تروح عامل كوما، وتروح عامل letter. طبعا احنا محتاجين ال هنا تبقى capital، وعامل letter 3 وتروح قافل كده. 3 variables اتعرفوا. وهنا دي الحاجة، أول حاجة مفيدة تعرفها النهاردة، إن أنت مش لازم تعرف كل variables بسطر. تمام. محتاج بعد كده إيه؟ تقول له سطر، يقول له دخل الحرف الأول. تمام. طبعا زي ما عرفنا CW double tab دي console.write line. تمام. تروح حاطط الدبل كوتس بتاعتك
قول له please insert first number، وهتروح جاي هنا واخد دي اعمل لها سي. تمام. انت محتاج ايه تاني دلوقتي؟ هنا دي خليها second، دي خليها third. تمام. انت محتاج دلوقتي ايه؟ محتاج هنا كل ما بين كل واحدة حاجة تاخد الحرف الأول. تمام. المعلومة التانية اللي احنا هنعرفها النهاردة هي ايه؟ ركز معايا دلوقتي. لو احنا جينا نقول له console دوت read line، فتحت الأقواس بتاعتك ورحت جاي هنا وعامل كده. طبعا دي نروح واخدينها كنترول سي في وجينا هنا نقول له letter 1 بتساوي ده. تفتكروا ضرب ايرور ليه؟ المعلومة التانية اللي انا بقول لك هنعرفها النهاردة هي ان لغة البرنامج هنا ما بيقراش اي حاجة الا لو كانت string. يعني ايه؟ يعني ما بيقراش int، ما بيقراش char، ما بيقراش pool، ما بيقراش اي حاجة الا لو كانت string. فده معناه ايه؟ ده معناه ان انت محتاج تحولها string. طبعا كل اللي انت عليك هتروح جاي هنا تكتب الحاجة اللي انت هتحول لها. يعني احنا مثلا letter 1 ده تشار، هتروح جاي تشار دوت، هيظهر لك حاجات كتيرة. تكتب بي تقيلة اللي هي parse، بعد كده هتروح فاتح قوس وقافل القوس بعد القوسين بتوع الريد لاين، هتلاقي حتى الايرور اختفى. وطبعا اختصارا للوقت هنروح واخدين كنترول سي كنترول في كنترول في. بس طبعا هتضرب ايرور ليه؟ لان احنا دي المفروض تبقى 2، دي قصدي المفروض 1، دي المفروض تبقى 2، دي المفروض تبقى 3. وهنروح جايين هنا نكتب له سي دبليو دبل تاب اللي احنا هنطلعهم له. بس الفرق ايه؟ ان هما بدل ما 1 2 3 احنا هنكتبهم له 3 2 1. فالنهارده برضه هنتعرف على الدولار ساين. يعني ايه الدولار ساين؟ الدولار ساين ده لو عملته كده وفتحت الكوتس بتاعتك بتبقى دي حاجتين. اولا اي حاجه جوه الدبل كوتس مش تتقري، بس لو حطيت القوسين دول كيرلي براكتس بتوعنا هيتقري من بره القوسين. يعني هتكتب لتر 1 هتلاقيه اتقرا، لتر 2 هتلاقيه اتقرا. دي بتفرق في ايه؟ طبعا لو شلنا الدولار ساين كده هتلاقي ان دي ما بتتقريش وهتتكتب زي ما هي. فهنا انت محتاج تكتب دولار ساين. ليه؟ لان احنا محتاجين كوتس ومحتاجين حاجات من بره. ادي الدولار ساين بتاعتنا، هنكتب له الارقام بس بترتيب مختلف. يعني ايه؟ يعني هو هيكتب 1 2 3، احنا هنكتب له من 3 2 1. هتروح كاتب له لتر 3 وتروح خارج بره، تروح عامل له لتر 2 وتروح خارج بره، تروح عامل له لتر 1. تمام. مفيش ايرور. بص كده مفيش ايرور. تمام. اللي احنا هنعمله دلوقتي كنترول F5 علشان نعمل تيست. التيست ايه هو اللي كان مديهولنا المرة اللي فاتت؟ هو كان 3 حروف. تكتب له تاب او تكتب له بات A T، يكتب لك تاب. بدلهم اهو 1 2 3 بقت 3 2 1. ده طبعا حاجة سهلة جدا وبسيطة وانت المفروض تكون عرفتها من المرة اللي فاتت. تمام. لو احنا دلوقتي عايزين السولوشن ده زي ما هو ونفتح سولوشن جديد هنعمل ايه؟ هنروح جايين على سولوشن وهنروح جايين على اد ونروح جايين نيو بروجكت. عشان كده انا كنت بقول لك السولوشن يقدر يشيل كذا بروجكت. انت ممكن تعمل بروجكتات زي ما انت عايز. فهنا برضو نسميه براكتس مثلا، خليه 2 وهنروح دايسين اوك.
تمام. ايه السؤال التاني؟ بس خلي بالك من حاجة طبعا، ان انت لو جيت دلوقتي تدوس هنا كنترول و F5 هيشغل الاولاني، فانت كل اللي عليك ان انت تروح جاي على سولوشن، كليك يمين، بروبرتيز، تروح دايس عليها. دي سنجل ستارت اب بروجكت. دي معناها ايه؟ ان انت في اي بروجكت تروحه يفضل يعمل لك بروجكت معين انت تختاره. لا، انت خليها كارنت سيلكشن، اللي انت واقف عليه هيشغله. تمام. ايه السؤال التاني؟ هنا كان بيقول لك اجمع لي رقمين. اجمع لي رقمين دي هنستخدم فيها حاجات كتير. هي يمكن ادفانسد شويه لان الاوبريتورز لسه الحلقه الجايه، لكن هي اكيد هتبقى مفهومه يعني. تمام. اولا انت محتاج ايه عشان تجمع له الرقمين؟ محتاج برضو مدخلين وثلاث مخرجات. ليه؟ مدخل اول حاجه يقول له دخل الرقم الاول، بعد كده يروح مدخله، بعد كده مدخل يقول له دخل الرقم الثاني، بعد كده يروح مدخله، مخرج بعد كده يقول له مجموع الرقمين. تمام. هنروح جايين معرفين الرقمين. ايه الرقمين دول؟ انت المفروض تعرف الرقمين دول هيبقوا في حدود كام زي ما انا قلت. هل مثلا يبقوا من 1 ل255؟ هل هيبقوا اكتر؟ هل هيبقوا اقل؟ فاحنا دلوقتي هنعتبر ان هو مش هيطلع بره رقم 200 او 255. هنعرفها كبايت. نعرف الرقمين بتوعنا. اول حاجة نسميه نمبر 1، بعد كده علامة، بعد كده نعمله نمبر 2، ونروح عاملين simple كده. طبعا الاتنين variables بتوعنا اتعرفوا. وسع على نفسك كده شوية، وتروح جاي هنا الأول كاتب له CW، تقول له please insert first number. هتروح جاي هنا طبعا قايل له إن number 1 بتساوي in byte دوت parse. تروح فاتح القوسين بتوعها وتروح كاتب جوه console دوت read line، تروح قافل القوسين بتوعها، تروح جاي بره كل ده وعامل سيمي. طبعا انت لو الطريقة دي لسه صعبة عليك شوية ولسه بتتعلم فخليك في الطريقة القديمة. طبعا هنروح واخدين دي كلها كنترول سي، كنترول في، هنا بس مش هيبقى نمبر 1، ده يبقى نمبر 2 طبعا. علشان دي انا عملتها كلها كابيتال ودي فيها الام سمول. هتروح جايين هنا كاتب له second number، هتروح جاي هنا قايل له مجموع الرقمين. مجموع الرقمين نعمله ازاي؟ كنترول سي دبليو اللي هي رايت لاين، دبل كوتس بتوعك، وتروح جاي هنا عامل الدولار ساين. ليه؟ لان انت هتحتاج جوه حاجات بره. هتقول له the sum is، هتروح فاتح قوس اهو وعامل فيه number 1، وتروح عامل بلس number 2. تمام. اعمل كنترول F5 نجرب. تمام. هيقول لك insert first number، نقول له مثلا 10. نقول له please insert second number، نقول له مثلا 20. يقول لك the sum is 30. طب تمام، نجرب رقم تاني. كنترول F5. هنا please insert first number، قول له مثلا 60. second number قول له مثلا 90. هيقول لك 150. first number اللي احنا دخلناه، second number، وادي المجموع. it works. بس كده. مهم ان هي تشتغل، تكون بكفاءة عالية. في اقل من بايت نستخدمها؟ لا مفيش. دي اقل حاجة ممكن نستخدمها في الحروف. طبعا يا رب يكون الدرس مفيد وسهل وعجبكم. حاولوا بعد اذنكم تتمرنوا كتير، تتمرنوا كتير وتحلوا، حتى لو حاجة ادفانسد شوية مش هتضركم لو عرفتوها، بس هتضركم لو ما عرفتوهاش. فخلي بالكم ان التطبيق العملي مهم جدا. طبعا البرنامج بتاعنا شغال. ارجوكم ما تنسوش التطبيق العملي مهم بطريقة انتوا لا تتخيلوها.
طبعا لو مهتم بالمحتوى التقني عموما تابعني، لو مهتم بالبرمجة خصوصا تابعني، لان ان شاء الله اللي جاي هيكون فيه شروحات كتير جدا HTML و CSS و SQL وان شاء الله يعني ناويين ان احنا هنخليك هنا، هوريك الرود ماب كلها بتاعة الباك اند وازاي تشتغل وازاي تجيب فلوس. طبعا اللايك بيدعمنا جدا، وما تنساش الاشتراك في القناة، اكتب لنا كومنت، واي سؤال طبعا انا حاطط لينكات التواصل معايا هتلاقيها في الديسكريبشن تحت. وبس كده، شكرا ليكم على متابعتكم.